هاي السيارة الاولى بالباب، هاي الطلقات، هاي الطلقات على البيت، تمام. هاي سيارتي، هاي اثنين بالقمارة. هاي وحدة، هاي وحدة، هاي وحدة، هاي الثانية بالجامع. ما اعرف هي هسه هاي مروءه، رجوله، شرف خصومه، ما نعرف شو نسميها. هاي الشغلة الاولى. الشغلة الثانية للمعلومات، اتصل بالشرطة صار ساعة على الرقم 104 ما يجاوبون. اتصلت بالاخوان بالامن الوطني يقولون ان شاء الله الصبح نتصرف. وهاي احنا بالدولة العراقية العظيمة.